شنو هذا؟ مانيش مصدق. بابا عمل ملفات كاملة على شبكة كبيرة متاع فساد. هي شبكة فساد منظمة تفوت في أسرار وأملاك من الدولة التونسية لأطراف أجنبية. هاي باهي، أما تعرف شنو لازمكم تعملوا؟ شو؟ لازم تلقاو العقود اللي يحكي عليها أبوك في التقارير هذه باش تكون حجة على الكلام اللي مكتوب لهنا. تفضل ودي، على السلامة. عسلامة عم. عندك ابوك ولا امك في البيروات هنا؟ عندك الحق وليدي، حتى هي الادارة كبيرة برشا، الصغيرات اللي كيفك ديما يبداو ضايعين لهنا. لا لا، جيت وحدي، والحملة طلع على العقد 7123 والعقد 8745. شنو؟ مين ليك الحكاية؟ مين تعرفهم العقود هذوما؟ هيا اخرج اخرج علي برا، اخرج اخرج. ما نسمحلكش تحكي معايا بالطريقة هذه، أنا مواطن تونسي وحق من حقوقي أن نطلع على العقود هذوما. باهي، يظهر لي السيد هذا ما يعرفش متى مواطنة. فسر له فسر له. سيدي خويا، من جانفي 2011 التونسي ولا حر ويتمتع بكل حقوقه كمواطن تونسي بالطبيعة. كيف ما المواطن عنده حقوق يضمنها له الوطن، عنده زاد واجبات يتعهد فيها للوطن. كل العلاقات بين المواطنين تجاه بعضهم ولا تجاه بلادهم تنظمها قيمة المواطنة. اسمعني، هز عليه اللعبة تاعك واخرج برا نكسرها لك. قال لي مواطنه باش تبروني بكلمتين انت. هذا حقي كمواطن تونسي انك تخدمني راو. اي برا اشكي. تعرف والله فكرة باهية. أهلا شريف. اهلا، ça va باهي؟ ça va. تفضل انت زدة، شكون سيادتك؟ شكون سيادتي؟ انا شريف القاضي من منظمة انا يقظ اي واتش، ونحب نعلمك بما اني كنت تسمع في العياط البرة اللي كل مواطن بدون استثناء عنده الحق في النفاذ للمعلومة، وهذا حق دستوري يضمن القانون. وانت بصفتك تخدم لهنا من واجبك انك تنفذ هذا الحق. اللي يسألك على عقد لازم تقول له فين موجود العقد، والعقود الكل بدون اي استثناء. واضحين؟ ايه نعرفكم مليح جماعة المجتمع البدني، موتوا على خرابها، هلكتوها البلاد كان انتوما. هاو باش نزيد أنا نبعث لك شكون. كيف نقول لك انا مسؤول من وزارة حقوق الانسان، والمواطن هذا عنده الحق في النفاذ للمعلومة. شنو؟ اخي ترى حرامية تخلي شمك يزوكر؟ سامحني انا والله غالب، انا راني مامور، انا راني ولد عندي عائلة في جرتي، سامحني. باهي كي نقول لك ارجع غدوه تخطف معاك؟ شنو؟ ليه ليه ليه؟ نفدلك هيك في العلبة رقم 36 و45 في الارشيف تلقاوها، ومرحبا بك في كل وقت. عيشك. تفضلوا مرحبا. عارفي مش معقول، ما صدقش. مش معقول امين، مش معقول. بهت بصراحة، كيفاش اكتشفت الفساد هذا الكل؟ dossier كبير برشا هذا. بابا خلاني ملفات الفساد هذوما. يا معلم، المشكلة انه الاسامي الكل مصطلح عليها بحروف، يعني les initiales، قانونيا صعيب تنجم تشد عليهم حاجة وتثبت صحة الملف. اما كان نعرفوا الاسامي ولا اسامي حتى واحد منهم، هذا يحل فارع في البلاد. استنى استنى، لا ذولي نعرف جماعة من العصابة، تشوف شنو نعملوا لهم أنا وبيه. وي.